انت شفت الاعلانات دي ازاي؟ بزعل قوي من حكايه مناشده السيد الرئيس والحقنا يا سياده الرئيس، يعني يا ريت نبقى مؤسسيين عن كده شويه. يعني انت مش قد قرار ما تاخدهوش، مش من شيمه الدول المتحضره والمتقدمه. يعني ما اعتقدش ان مره حد عمل مناشده للرئيس الامريكي فلان ايا كان او الرئيس الفرنسي ترامب الحقنا مثلا من قرار ما اعرفش احاله مين للمعاش. لا، لازم يبقى فيه مؤسسيه في الموضوع. النهارده انتوا خدتوا القرار ده واحنا لسه بنشم نفسنا في السياحه. طب ليه؟ مبرراته ايه؟ ولو هو قرار ذو حيثيه طب اتلغى ليه؟ يعني اعترض بشده صراحه على المبدا نفسه.